السلام عليكم. في فيديو جديد، في هذا الفيديو راح نهضروا على افضل خدمة حاليا في الجزائر باش تخدم متجر الكتروني تاعك، سواء انت مولا متجر، حانوت، راك حاب تتوسع في الجزائر وتبيع المنتجات تاعك وتضاعف الارباح تاعك، وما عندكش يعني الامكانيات باش تقدر دير هذه الحاجة، وما عندكش مبرمجين ولا مسوقين ولا ناس يخدموا لك هذه الحاجة، ولا انت راك حاب تدخل في التجارة الالكترونية وتبدا تبيع المنتجات تاوعك، سواء منتجات غير من الدار برك، سواء منتجات رقمية ولا منتجات التوصيل حتى باب الدار و domaine باطل، وكل هذا برك ب40,000 برك. 40,000 في هذه المنصة اللي هي اصلا قديمة ومعروفة في الوطن العربي وفي الشرق الاوسط. كاين بزاف ناس هضروا عليها، ريا ستور، تقدروا تحوسوا عليها في اليوتيوب. دروك انت راك حاب تتوسع في التجارة تاعك ولا تبدا في التجارة الالكترونيه، واش راح تبدا براس مال صغير كيما 40,000 برك. اول حاجة تدخل لهذا الموقع تاع ria.bo. باش نفكركم، هذا موقع راهو ثقة واكثر من 20,000 بنادم راهو خادم متجر هنا من قبل، وراهم دايرين تخفيضات مادام راهم دخلوا للجزائر. يعني ادي الفرصة من دروك باش تخدم متجر تاعك قبل ما يخلصوا التخفيضات. صح، اول حاجة ادخل للموقع اللي راح تلقاه في الوصف، هذا هو ria.bo، تلقاه في الوصف. انزل برك تحته راح تلقى هذا الموقع. ادخل هنا على log in ولا تسجيل دخول. هنا تلقى تسجل من خلال ديسكورد ولا جوجل. احسن حاجة تسجل من خلال ديسكورد ولا جوجل، يعني جوجل احسن. سجل من خلال جوجل. انا راح نسجل من خلال هذا ال compte، دير continue، وهنا دخلك على الموقع. هنا باش تدخل الموقع لازم اما تدفع 10 دولار ولا تشوف 10 publicité. احسن حاجة راح تشوف 10 publicité باه يدخلك الموقع باطل. دير هنا watch. راهو دخلنا للموقع. انت واش راح تدير؟ راح تدخل لهنا، تدخل على هذه الصفحة تاع shops. للتذكير، هذا الموقع راهو موثوق، حاجة جديدة في الجزائر بصح قديمة في الوطن العربي. ادخل هنا على صفحة تاع shops، يديك لهذه الصفحة باش تشري متجر الكتروني تاعك. تدخل هنا راح تلقى الشراء عن طريق البطاقة الذهبية او CIB، انت خير. احنا كجزائريين نهتموا بهذو الزوج طرق، اما تدفع بالبطاقة الذهبية او CIB ولا ببريدي موب. كي تدفع عن طريق بريدي موب راح يديك ال page تاعهم باش تتواصل معهم بطريقة مباشرة وتدفع معهم باش تدفع ليهم. وهنا عن طريق بطاقة ذهبية او CIB، تضغط هنا، تكتب هنا الايميل تاعك، مثلا انا راح نكتب هذا الايميل، وهنا تكتب رقم بريدي موب تاعك. مادام راني نجرب فقط راح نضغط هنا ونضغط buy. سيتم تحويلك الى صفحة الدفع، انتظر قليلا حتى يتم تأكيد صفحة الدفع. نصبر شوية ويدينا لهذه الصفحة تاع الدفع. هنا تحط لك 400 دينار، يعني 40,000، هذا ما كان يعني حاجة مليحة. تدفع هنا اما بالبطاقة الذهبية ولا CIB. تكتب هنا نفس البريد الالكتروني اللي حطيته من قبل، تكتب الاسم ورقم الهاتف وخلاص، وهنا تضغط على دفع 400 دينار. هنا مثلا راح نضغط على الدفع عن طريق CIB ولا بطاقة ذهبية، نخير بطاقة ذهبية، تضغط على دفع ويديك هذه الصفحة. الصفحة هذه تاع Algérie Poste، يعني هذه الصفحة الرسمية ما كاين حتى مشكل فيها. مدة العملية، رقم البطاقة، تحط الاسم واللقب وتدفع. هذه الصفحة الرسمية تاع Algérie Poste ما فيها حتى مشاكل. بعد ما يقبلوا الدفعة تاعي راح نرجع لكم. السلام عليكم، انا عاود رجعت لكم. غير كيما يتم قبول الدفعة تاعي، يعني واحد 10 دقائق 20 دقيقة كأقصى حد، ندخل لهنا create a store، تضغط هنا، يقول لك هنا اسم المتجر، هنا لوجو المتجر، بريد الالكتروني، banner المتجر، كلمة المرور، وصف المتجر. مثلا هنا نكتبوا اسم المتجر F مثلا فادي. هنا مثلا نكتبوا نحطوا اللوجو ولا التصويرة تاع المتجر كيفاش راح تكون. البريد الالكتروني تاع المتجر نكتبوا مثلا البريد الالكتروني اللي حطيناه من قبل نفسه هذا، نحطوا مثلا رابط هذه الصورة. كاين بزاف مواقع تقدر تخلي من خلال تحول من خلالها الصورة الى رابط، برك حوس في جوجل. كلمة المرور password مثلا نحطوه هنا، مثلا الوصف المتجر نحطو هذا ونديرو اصنع المتجر. صاي راهو خدم، تم انشاء المتجر تاعنا بنجاح. روح ال my store راح تلقى المتجر هذا تاعك. هنا تقدر تروح تشوف الاحصائيات تاعك. مادام المتجر تاعي جديد ما كاش احصائيات ولا حتى حاجه. تقدر توفق المتجر تاعك هنا باش يكون كاين اشارة التوفيق، هذه اللي راح تعطي ثقة اكثر في الزبون باش يشري من عندك. مثلا انا راح نحط هذه، مثلا نحط الهوية تاعي، OK، ونصبر على التوفيق. يقول لي راهو قيد المراجعه. دروك مثلا انت راك حاب تضيف منتجات في المتجر تاعك، واش تدير؟ تروح عند إدارة المنتجات. على فكرة، باش تقدر تبيع منتجات عن طريق المتجر تاعك لازم توفقه، يعني التوفيق حاجة مهمة بزاف. هنا دير إضافة المنتج، تحط هنا اسم المنتج مثلا اي حاجة. هنا طريقة الدفع ما تقدرش، لازم توفق. انا صابرين على التوفيق. رابط صورة المنتج، الصورة اللي راح المنتج اللي راح تبيعها، المنتج، سعر المنتج، وصف المنتج، وإضافة عنوان عند الشراء إذا حبيت توصل المنتج. مرة هنا تضيف إضافة المنتج، حاجة سهلة خلاص. في الفيديو القادم إن شاء الله راح نشرح لكم بالتفصيل هذه الأمور، برك اشترك في القناة وفعل زر الجرس. منا تقدر تشوف الطلبات تاع المنتجات اللي لحقتك، اما تقبلها ولا ترفضها. هنا يقول لك ال contrôle، الحالة، دليل التحويل، عنوان الشحن، طريقة الدفع، السعر، اسم المنتج، صورة المنتج، بريد المشتري، ورقم المشتري. صح، نرجع تعديل المتجر. هنا تقدر تبدل اسم تاع المتجر، رابط صورة تاع المتجر، الرمز السري، ووصف المتجر. باش تبدل الخلفية تاع المتجر تروح هنا باش تبدل رابط صورة الخلفية، بتبدل زر الالوان تاع المتجر، هنا تبدل الالوان تاع المتجر. نعاودو نرجعو لهنا، كيفاش تشوف كيف يبان عند المتجر تاعك عند كامل الناس. روح برك ال Shops، وهنا راح تشوف المتجر تاعك كيفاش يبان عند كامل الناس. راح تدير follow والناس تقدر تدير عندك follow. دروك حنا رانا صابرين على التوفيق، غير كيما يتوفق المتجر راح نرجع لكم. حاليا راهو توفق المتجر تاعنا. هنا باش تضيف رقم بريدي اللي راح توصلك عليه الدراهم، تكتبه هنا وتدير تغيير ويلحقك. هنا كي تدخل على احصائيات راح تبان لك هنا انك تاجر موفق. كي تروح عند ادارة المنتجات وتدير اضافة منتج راح يبانوا لك طرق الدفع اللي راح تقدر تضيفهم عندك. مثلا انا نضيف رقم بريدي موب، يعني هذا موش رقم بريدي موب، فقط للتجربة قدامكم. تروح على إدارة المنتجات، دير إضافة منتج، وهنا تبان لك طريقة دفع عن طريق بريدي موب. فأي واحد أو حاب يشري منتج من عندك يرسل لك دراهم عن طريق بريدي موب ويرسل لك وصل الدفع، وراح يوصلك المنتج باش انت تبعت له المنتج. حاجة سهلة خلاص. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو. هذا كان فيديو افضل طريقة باش تخدم متجر الكتروني متكامل عندك. في الفيديو القادم ان شاء الله راح نشرحوا تفاصيل اكثر في اضافة المنتجات والتجارة والتوسع باش تكبر المتجر تاعك. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.